الزوز أم قران أفكر ويني هدران الهدرا ياقي وين يسعان ساع ممتاقي وين يسعان كلاشنيكوف قل جيبيس وين يسعان تنقحلتاقي قل جيبيس خاطر تاقيني تسمى تنقحلت واقي تنقحلت واقي ساعدك تنقحلتاكي واقي ذي المدفع هي غساقي أقدار le 4 décembre 2021. ذا شراون دي حكوم غارقين فالنسيان الورقازي قدولين قلما ومغارقي تريد بني ذا مغار إلا تعيشو قسمورث قويدي النغوغ باللي غاد روحن قسمورثي ولا قبايل إيجي تمنيغ أتشو غادا انديبوندا خاطر رضا نكوارين نيختي دا شحال تيكلت الكيرا غار غوري وسفوكارا قدا قريب 60 سنة كي قدا عدا قريب 70 سنة تناغ بلي غادي يدير انديبوندون تورا فغير بلي وتعطيت غارا غادي يدير انديبوندون ستا غادي يدير كرا إلا ندير حاجة أتيلي غيري فاسني وكا غيري فاسني أما الهدراو أما ذي اللبساو أما تيكليو أما تدارتيو أما ذي العرشيو أما تمورتيو القبايل السلالة ماكيا أنخدم الدولة الحق هي غساقيني الكوماسيا بلادينيغ إنحبس النغ زي الموحل تسوخسن زي فيها كاكي إذا قد ظرم القبايلة تي قبايلي أقليها هي عدان خدم غدان فيديو يال محسوب يال الشهر سيكلت الشهر سيكلت 20 يوم أقليو غادا تخدم الفيديو سيكلت 8 أيام أشوغار أما نتيا ماشي دابدي تقالان ماشي دابدي قمنا كان غكا ولكن وكان غاروضا المحسوب قرقاز النغ أثني داخل الحبوس ورثني في النوراسين فغان باللي غاد خدمنا تمورث نسن القبايل أرا فغانا تشبو تيمورا نيرنين قادي يولين دا ساونين أكويا الغشي تمورا غيفهمن يسنن يخدمن أين يدهن يدورا نسن يغزرا نسن يتمدينين نسن يبردا نسن يلغشي نسن يوراو نسن يمغار نسن يكلش خدمنا أين يدهن يلغشي نسن ونعن تمورا نسن نكوني صافي قريب 60 سنة ياكي ونتعطي دارا نوضر 60 سنة 2022 ياكي صافي 60 سنة 62 2022 صافي 60 سنة تورا دا شي بغاتي ديالي أحسن الساكيني بغيغا ونديني 3 ثلوفة 3 ليدات تسمى القراية إن غران 3 سنين ياكي تورا قريب 3 سنين ياكي كوماسي تصوضد الفكاين السقوا كوماسي كتاكي ياكا أفد غاشي النغ القبايل سي قبايليين يتفوتين القبايل الكزيك ساعة شطوح شوية تدينيغ شوية تقرغر تاس ساعة شوية تموسني النيج تيموران نين نظنين قرغد 5 موران قلنا قل فير ماكي تم قران 5 ثلاث مور القبايل 3 مور تيشاويين 3 مور ترقيين 3 يمزافيين اللان ويدي قراني ما نسن تعرف صافي 5 موران
إقلال. هي القبايل تموت القبايل كزيك اللي نشطوح النيكويكي كرا إلا وقيلا ميم تخسر غواد العمر كينون 8 سنة داعي فلا تسمى بغي غادي نيغ ميم الصفة القبايل دايما نسعى الصفة بغاتي دينيغ دعديت ايوا ترى ما بغا ما تعقلون في اللي عقلت من كي حمد غاديني غير روحي ودعدي وحمد غاديني غير روحي وديري حمد غاديني غير دعدي واللي غير ديري هي مثال ديني في الفوتاكي 62 واسمي ادفغني شبحاني اسكواس 62 ارمي 90 الفوت يتعداين كسمورت الفيرماني تم قرانت 62 ارمي 90 ارمي 90 دايما إما راه داوض إما راه حسبن لي بيلتان تصوض 99% ورايا من انت لوفتاكي 99% هذا السن هذا السن يونور يشمع سبيطار يونور يموت يونور اللي كلش 99% هي الفوت. 1962 يعني 1990 دايما كرا الفوت راه يدين يتفاكا سوفوغنتي 99%. 90 ارمي 2019 قبل نساس كرا يلان الفوت يتفقد 70% 80 65% تسمى ماكنيا الغاشي تمورتني ثم قران ودين شطوح نفهمها سالوف تم قران دي في تقارغ ليكول يقول لي لونيفرسيتي يقول لي le 16 février 2019 لونيفرسيتي ثم قران تقطران إذا قصدي جرم قرين ون القبايلة قبايليين le 16 février 2019 أقلعت ورا قريب 3 سنين ياكي قمي إثلي لونيفرسيتي ياكي إيه تلت لا ريزولتا دي فوت أشحال فوتاتي قاعدين 2020 تاكيني 2021 3 سنين ياكي أشحال لي فوت إلا وين لي بريزيدونسيال إلا وين لي ديبيتي إلا وين لا كونستيتيسيون انقارو ياكي واحد 12 يوم ياكي 12 يوم يا أفليمير زرم لا ريزولتا لفوت وعندنا رك 20 دا ساون وين لي بريزيدونسيال وين لي ديبيتي وقلنا راه 10% وقلنا راه 10% وين لا كونستيتيسيون ويقولنا راه 4% ضرا من لافونس ما لونيفرسيتي دي في تقارا لونيفرسيتي إذا قارا قارغ دايما يا اللي فيديوين وقارغتي دي تدرين أكون يهضر ربي غالي جانا الغشي تنجمع الجوامع ليكول كبرا القهاوين هضرت تسرتيت تيني قبنوني بردان تيني قبنون تيمورا تسرتيتي قبنوني كسدرمن الحصول تسرتيتيش كي غير سيدي لي باللي لي جورنو لي تلفزيون لي راديو حاشا لبنية تمور ساكنين وقمرة بنو ادسكر الغشي نس اكن لان دي مستناون وتسكرنا دي منونو تسكرنا راه الصوفات سكرايد الغشي نس القومي نس القومي حارتن القومي سنن تسرتي إيه دونا قمي فوكنا كاكي تورا نورمال فوطات اللي قعدنا كا ظرن باللي تغالد لا ديكتاتور ثم قرانت ممثيهنا لا كوري دي نور تسينا غيك سهلين ولا ثاقي غنساكا غورنا كمور ثاقي القبايل سورتو في القبايل إيه تورا دا شرا ديني غير القبايل إلا نزداخل تمورس
وتفقت راه كون يهضو ربي ماذا قلنا بغا ما تملي مكان قخامنا قليكولنا القهوة إلا كسوزرينا ناس 10 15 4 5 أتهضر متسرتي العادي مي وتفقت راه سواطاس بلي غتمانيفيستي سيكي مي وتتسوي ترى وتفقت راه وتسوي سي العدم يجون وتفقت راه ما يهداك ربي خاطر قدا نوساكم كراد الصوفا إن حبسنا الحبوس ونصوض راه أثني دار كان داخل الحبوس أنفتي ورش النغ يويذني ظنين يتمتاتين البحور إيه أن دا شرديني غساكيا حسنا كيا فالونسيان هاد خدمة غابيل هاد عقضو هاد سنيني غير القبايل يتعيشن قلا ديسبورا يتعيشن برا الجزائر يتعيشن برا غير فيرمين تمقرنتيس يتموت القبايل أوي القبايل يتعيشن قلا أمريك كندا ناقل أمريك القبايل يتعيشن قلا ألمان أوي يتعيشن قلا إنجلترا أوي يتعيشن طليان اسبانيول فرنسا قلا بلجيك قلا غريس هيا وذا وندينير سيوف تاقيني ماشي غير متسكل تاقيني تضرا كان شحال باردة في تموت القبايل ولكن دايما ستة في الخشينس يقلان قبرا تدي منا ثنقاروس كان سينا 54 62 سقوط التالوف 59 1959 دايني ميد شفيغ نكس يماني ودايني ميد شفيغ ثمورت القبايل كنت لا سيشاوين ثمورت القبايل باسيفي كومبليتمون يا بلو دي توريست يا بلو دو مجال فوق انت سي المقارن لوبيراسيون جمال 59 à 1060 الجيرة انتيريور الجيرة الداخل تموت الجيرة تموت فوق الحقيقة ربي سيدا قلي كورونا ذقي من دين انودي كسن تمورتي يانومي الانترناسيونال لا جوستيس انترناسيونال تسرتي ديكسان سورا ويتي دوين كون عجبن الذاتية أكاكي غنمصوب كيدس زلابو كان غادي جوج نغنون بوليتيك أن يكريفان أو أن هيستوريان أوي تيدار ذاكي غير الذاتين كيدس أنا مجدد كيدس غادي يزال غاشين القبايلة زان القبايلين أنا ويك الساعة الحق 59 62 الحقيقة ربي رزاخل الفيرمانية تاع مقرانت الجيران فوق لي روبيل ولا شي ثاني 59 جوان 59 ناخد ميم نك قدراري اللي غان ان جوان 59 جويي 59 اوت 59 سبتمبر 59 اكتوبر 59 الميد نوفمبر 59 الميد ل 16 ديسمبر يدغلي لومبيسكاد بليسير سوا تفرد الحبس يانا بلو تخبي نانا دو مو جوان 59 كان ناس اللي فلاقا المجاهدين كسويحني انفرقت سينا كايونا كا كا خمس لي زبري خمسة منعت غديت فلا تنمي قال لوبيراسيون جمال ثورة تاقي تالوف تاقي غير تيدينين حاشي قد يعدن 80 زادا ساونا كامل كيا 80 زاك سويحتني ساعة 18 سنة 17 سنة 19 سنة قد عمري زيان مي ويزنيرني قديد ساعة تورا 85 88 ans 84 ans هاد شفون خيريو مي وحسي غير دينين ني واكد ني غاكاكي إيه تالوف تاع القبايل إلا برا سورة قيم حشر غورنخ أمن كاقلي ذاك برا زي في الدنيا كزكلينا هيا عدا نخدم غدا فيديو يا الشهر تورا قلي يا 8 ما دخلنا غد ناديغ ذا شارع دينيغ القبايلي إلا أنا من كيس قبايليين إلا النغ الخدث النغ يرقز النغ اللي جا النغ المشطوحة النغ باللي غمكرني أمكرد نوخر أمكرد نكس ثمور ثاقيني
جريفة السن لي غونغستير لي ميرسونيير هاكيا ويدا كاين ميقارخا كان لي ميسيونير إيه أكون يهضر بيان هي قاد يخدمن لي لايف يتعيشن ذاك تمورا لوروب إجارة تسناغ مكوي جارا وانو تسناغ تارا يو خدم سد لي لايف يسارا شرهن يسارا أداوين شطوح الفامة القبايل شرقوان ديلاو قبايلي يانا ذاكي يقال القبايلي لان ذاك برا نزمرت ان مانيفيستي نزمرت ان نجمعت نخدم لي مانيفيستاسيون نخدم ثميمة ان كوتيزاسيون ثورا سي قادي بغان غادي نكون وروفي غير وسفهم غير غير قبايليين رايديني نكوبغي غير لانديبوندونس تمور تقبايليت وتفهم غير الجميع تفهمها إلا قد يخمم بروحي سادا سيني هي تغلطو قبريد الحصون ميم ويبغى راه لانديبوندونس اخا غادي يقوم تاع مام تاكي تيشكاري لينا 4 5 القبايليه دس ستيكي غاكويس نتو اذا قرا يقيم بلا تاكي فوق رويس نغفتو ياتيس هو هذا سينو لان كلا قبايليه يهدر كيف وين نسعى تيجي في قرى إنسان ولازم نسوي إذا قرا يقوم تاع شي تبركانت إيه القبايل يسرى الصواب من الخبار رويت ما ثنغ إلا تموت تسيقيا يويدي إلا تموت ذا غنيا هاد الصواب من الخبار ذا شيك ضران ستيقيا سلي كلاشنكوف خاطري النظني نكويت يتوكسسن ولاش جورنال ولاش راديو ولاش تلفزيون وسنجي نقضى الناس كلش أني تشورنتن ذي الحوس إيه غساقي ثاغوري غير دغرا إكرا قواندي لو قبايلي تعيشين برا إثمور تقبايليت ذقل أمريكا المثل أوروب سي مورا يسنن دا شي المعنى لا ليبرتي لا ليبرتي سين مقارن لساع هاد يوغال كلشي قريفاسنيس قريفاسنيك أخميك ذا شي تخميمة ذا شي تبونسايا ذا شي تبغيض تخدمة ذا شو القرية تبغيض تقرا الحق قبايليت يدي الحق سورة نكونو في غير قبايلية رايدينين كقلي هذاك الأمريك والناغ مليح مليح شرها أدي كان الصباح زدينيني كتشي دايلا نغدا بديت عايشين قال المان ناك فرنسا ناك ليطاليا أدي فاكان صباح وخميس أزدينين ويدا كاين ندينا شق ليك دايلا ندقيق زيك أوا والله لو كنت عايش 400 سنة المانا كتوسيط كتموه القبايلي دوسيط 500 سنة كذا سوا أدينيني ورا ويشاكو لازم ديني نكون ماشي ندقيا سوسام كتمور القبايل أيا وقدا زي الوقت بلا نخدم التمورس أتيد نبنو أتيد نصنع خاطر قدا مرتي ثلا إيمانيس سورة تاقوف تاقينيا إدنا هكذا قدا مرت ما شارة تمور القبايل في ألمانيا تم قران توكيس وينو مين راه يروح هذه السقسية غادي غرتي كتوبين فرحة عباس سل غسالتي تسدل انتو راه خاطر نيختي دا شحال يبرد نقلا اللي فيديوينو روح تستحسمي فرحة عباس أين دينا نكون من أخت بالصح أين دينا من أخت فرحة عباس إيه ياوا سيهو ديتو تساوي ورا تفاليحت وين راه يسرسونا مقرضيس هادي قبل كلش يتوسمى راه ذاركاس يود نغال ثروة ودنيا سينا كن فريدة عليها ترحم ربي أفريدي كي هو ناغيث ولكن إذا قسم صدف عليه هي القبيلة قبيليين ياوا النغتة في تمور ثقينيا نغل القبايل في دوراريس أفتو درينيس أفتم دينينيس إبرذانينيس الهدرينس أزمورينس
الخريفينس أكرموسينس كريلان دي الحاجات ساعات إيه يو أكون يهضو ربي هذا راه التسرتيث ولاش كرا قوينا نيك وكا حاشا تسرتيث راه غيسلكن إيث السناث إذا قا القبايل يتعيشن ذاك الأوروب الأمريك لاني قاد يجرني من سن الدولة داكيا وغان كونسيي مينيسيبال لاني قاد يوغان ميم أدجوان الميار لاني قاد يسنن داش المعنى السيستم ديمقراطيك إيه وذاك اللي قداق هذي لي زامباسادور تمورث القبايل يوزكا خاصو غادا نديرو مين وغندا فرونسيس يغادا طليان يغادا اسبانيون يغادا بلجيك يغادا ان غريك يغادا ان كنديان يغادا امريكان وغادا كنت بغم اكون بغو الحال يعجبكم ولكن ذي المحالة تبدل اسم نون الصح تقبيلي إذوران جوجورا إما قورايا ولاش ذا شاركوني بدن ولاش ذا شارك يرند أمريكان ناضا باريزيا ناضا مارسيي ناضا برشلوني ناضا غوم ناضا مونريال ناضا واشنطن بجكتب وغاس دار الصحة كنا نهضر وغاس الحاجة ونسارك السومة غاكو يوراو نوان يوراو نوان إيدورار نوان مورا نوان إمي تغاد أمريكان تقوليك جورجيرا تقوليك إما قورايا إمي تغاد ذا باريزيان تقوليك فقاليتها إمي تغاد برسوليني تقوليك تيزي وزو تقول دارا شحال تيكلت ميم كتار قيت نوان أتارقوض تخميم هذا سنايا وبريني سيدي عايش وبريني القصار وبريني عالزوغن تيزي وزو إيه أتان غير باين ذا راو الدنيا القبيلة قبيليا أي قد يتبعا في ورقنا جينو إلى عنين والمزرم دا ساقينيا يعرقلي دا شردينيا سورفتيا ملك ريجيد غلطة عفوتيا أتسلم غفتا دارتي وقل ما بغي غاديني غي قازني روحنا كنفوتين سكلتا قعدنا كدروسيا ولكن ذا قدنا كقيت ورا قلت مسني القلت مسني ساعة شيوان شكر أما الحاجة إلا نقل غابة وإذا ما يقارني لف عزيزم لي صواج إذا عبدو السيناري ساعة شيوان هذي ساعة دا الشيوان يسقوا بوضيك وتتغيض الضارة إيه ياو سبان ساعات قل الساج فيفريي 2019 يفكر بالقراية لا تيجي ما يهذاك ربي شاعل سنس طلايث ما إلا كان يكون يقرحن قاع بعض نون قروي نون هذار ثاسي ثاقي هذار ثاقي ليان هذا روح انت المدى الامريكا المكانات اي قاعد يخدم اللي لا يبه يكون يهضو ربي خدم سدة طاس اللي لا يفتورا قيمة ثورة ذي في الدنيا هكاكين داخل تموت القبيل محسوب وداش امكار الدينين وداش امكار عقل وداش امكار دفغن إيه قيمة حاشا القبايل تعيشن فرانة تموت القبايل قلع الأوروب قل أمريك حاشا نكوني ما إلا كان خدمت لي كوتيزاسيون كنت خدمنا 54 دو فورس
ولا شاكينا كان شاكا قبيلي إلا قد يخلص لا كوتيزاسيون. لا كوتيزاسيون باللي يتموت القبيلة أنت حوايج يصور ديان إلا انفورماسيون إلي تراك يكرا يلان يلاق لا كوتيزاسيون لازم يلاق خاطر ما تاني خدم أنا 54 مي 62 لا كوتيزاسيون لا شاكين هكا يا الجزائري يا بنادم الفيرماني تاع مقران كسويحني إلا قد يخلص يا الشهر إيه تورا نكون يسرق قبايل وسقبل غاري وين دينين كذا جاري ضد قبيلي تاع الدار خلص هذا كي تورا هذا السينما تاع حسنا كي يبغى يخم الدرع ولكن إذا قد تعقني باللون سارك ركبرين يعني إيه هي الدنيا سنمير أرتكلت النارنين هي الروتة دارتي قول ما أسد في اللوني ونيون أمغارت أقششت إذا رالي سيغزرانيس أكن مثلا مالا فاميلينو ساقديمت إتقارغ زيك تا فاميلتيو ثورا قلي داقساكي واللي غارك فاميلتني هذا سنيني وقيلا أبريد العالي ما تبغى ما توغال من أبريد العالي بدلت اسم سنفين نو غاكنا علي مسيرين زي الحسين يتحمل ودي قيم ورا ما إلا كرا قويني دي قيمن قوانشتني عاوزت اسم خير خاطر ويداك ناضي مقرانين إنسان شهرين قرد فيها روحنا روندين اللي ميغسوني راكي اكتفنا كاكي القوم الفيرمانية تاع مقران بالدرع هي سنمير أرتكلتني إن شاء الله.